مستحيل تجرب الكيك هذه متاع ال citron وما تولي لكش ادمان. في صحفة تحط 160 جرام سكر، zeste كعبتين قارص، تحكهم بالقدا بيديك لين يتنكه السكر. تزيد عليهم 3 عظمات حجم متوسط، تركضهم بالقدا بال batteur، وتزيد 100 جرام crème liquide والا حليب، مجربتها بالحليب وزيادة تجيب بنينة. 100 جرام زبدة ذايبة والا تخلط بين الزيت والزبدة، عصير كعبة قارص، تخلطهم وتزيد 250 جرام فرينة مغربلة وباكو خميرة متاع جاتو، تخلطهم شوية بال batteur والا بيديك لين تتحصل على ال texture هذه. تصب الخليط في moule مغلف بال papier cuisson والا تدهنه بشوية زبدة وترش عليه الفرينة، تحط عليه ستر متاع زبدة كما تشوف فيه في الفيديو. دخلوا لل four على 170 درجه مده 45 دقيقة لين يطيبوا يحمر، و directement تصب عليه العسل وهو بارد. بالنسبة للعسل والا شحور، تحط 100 مليلتر عصير قارص مع 70 جرام سكر، تخليهم ياخذوا غلوه مع بعضهم على النار، وهكا تتحصل على ابن وانجح كيك متاع citron تذوب في الفم. وال recette هذه عندي سنين نعمل فيها وتجي ناجحة 100%. ان شاء الله عجبتكم recette اليوم، ملتقانا في recette اخرى، وصحة وبالشفاء.